سلام سلام عشاق التزرزيق، هذا الفيديو راهو ليكم. رايحين شوفوا رايحين نعوموا كامل اليوم كيف كيف. Alors انا نقول لكم هنا قبل ما نبدا ان شاء الله نرحب بكم عندي في قناتي، وراح نهضر على واحد le point بزاف حساس، و j'espère que تفتحوا قلوبكم نتوما تسمعوا فيا وتفهموني bien واش حبيت نهضر في هاد la vidéo. Alors على بالكم يا مات هادوما راهي غير الغبار وصيت صبت شتا، زاد ولادي هنا شوفوا جاو من البحر. Alors قلت لهم شوفوا ديروا جو في الليلة من قبل ما نصوروا هاد la vidéo، قلت لهم شوفوا شدوا حوايجكم روحوا ديروهم في البالكون خلوهم ينشفوا غدوه باش نغسلهم. وانايا كان عندي شغل urgence بحر بيك وار تاع الدراري، surtout par عندي واحد الخطوة تاع نديرهم les transferts تاع les écoles تاعهم et tout. Genre كنت vraiment مزيره صباح ما قدرتش نخدم شغلي. Alors كي جيت عشية كنت فطرتهم خفيف خفيف ونط لهذيك الدنيا، وزدت كنت promis لهم واحد الحاجة vraiment تزيرت، يعني خدمت شغلي كيما لازم en même temps كنت عندي ما كنتش نجري فيه. Alors جبت هنا بيدني كامل، شوفوا حتى ال climatiseur اللي ما راهوش برا لقيت البيدون تاعو مغبر. Alors nettoyit كامل البيادن وعمرتهم هكا كامل، جبتهم قدامي باش ما نقعدش رايحة اموليا. هذاك البيدون الكبير ال gris هذاك c'était bidon تاع la poubelle تاع ال balcon. Alors عمرته بالما كان نقي، c'était la première fois n'utilisa، كان عندي واحد من قبل عاود جبت هدايا. Alors شنو هي الحاجة العزيزة عليا واللي سمحت فيها والسبب اللي خلاني نسمح فيها راح نهضر عليه في هاد la vidéo اليوم. راح نحلكم قلبي وانا اعتبر وانتم تزيدوا اعتبروا. شوفوا هدرنا على العبرة، شوفوا واش صرالي. دخلت لي هذه تشوك، هذه اللي جاب لي تشوك هذه ما فهمتش لا جابها لي حبا ولا جابها لي عشقا ولا جابها المهم كانت هديه. انا ما نحبش هذا يعني les plantes هذه، vraiment نستنى غير باش نكمل في نبدل بلاصة تاعها، ما نخليهاش هنا عندي في ال balcon. À chaque fois ندير بها des accidents ولا à chaque fois تقيسني ولا نخاف حتى تقيس الدراري كي يخرجوا لبرا. Alors شوفوا هذاك التزرزيق كامل كنت plutôt هذاك الغبار كامل كنت بديت بال balcon بال barreaudage هذاك شللتو كامل، حبط هذاك الوسخ كامل. انا والله ما غير الغبار، دوك تشوفوا في la vidéo تشوفوا شنو هو السبب الثاني اللي خلى الغبار يغزو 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 الدار يغزوها. Alors الحاجة هذه هي قناتي الاولى. احنا بزاف اصحاب قنوات اول قناة يديروها ولا اول بداية مشروع تاعهم في القناة يروحوا يقولوا n'importe quoi. صدقوني بالك نمشوا بالرق على روح دير اشتراك عندي في القناة، لانه كنا جدد وكنا نحوسوا على مشتركين، كنا حابين نطلعوا قنواتنا وبأي طريقة من الطرق. انا personnellement الخطا الكبير اللي درته هو العائلة. صدقوني ناس انا جيتهم بفرح، يعني اني حندير حاجة راح نخرج من روتين ندخل في روتين حنقد نلقى باش نلتا، malgré انا خدامه مانيش محتاجه يعني على خدمة ولا في يوتيوب ولا، ولكن المشكلة انه هاد la famille ولا تتبع فينا في اتفه الامور. صدقوني شوفوا الفاكهة قاع ديور عندهم، الدجاج قاع الناس عندهم، الخير والخمير قاع الناس عندهم، باللي كان دوكا ما كاش اللي ما عندوش، ما كاش اللي راهو في الوسط، ما كاش بالك نلقاو des cas. Mais بصح صدقوني راني نهضر على حاجات بسيطة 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 كنت نحطهم في القناة تاعي. في قصرة في غدوة من داك هذيك الساعة انتي حطيتي la vidéo عندها ربع ساعة، اكو تاكلوا الحوتة اكو تاكلوا الفاكهة، سمعي عليك طيبي بزاف. والله يا البنات غير حسد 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 اللي كان عندي في القناة الأولى خلاني نتخلى عليها لمدة شهور ما تخدمتش فيها. صدقوني يعني لحقت حتى وين استقريت في داري يقولوا لي انتيا راكي استقريتي غير على جال باش تخدمي في هذيك القناة. شوفوا نحن نهضر لكم السبه الثانية اللي قلت لكم اللي خلات الغبار يغزوني، طلوا معايا تشوفوا من هنايا. شوفوا البنات، شوفوا الطاقة تاع كوزينه تاعي كيفاش راهي، شوفوا la cour كيفاش راهي، راني مع les travaux وهاد اليامات راهي يعني الغبار ما عندي ما نقول لكم راهم يسيمنوا باش راهم يديروا هكذايا. راني باش نقول لكم ما كاش كيفاش كامل. Déjà هذه الطاقة كي حليتها juste باش على جال الدراري ولا خفت l'allergie عليهم، الكوزينة ما قدرتش نتوشيها، ما impossible نحط يدي فيها، surtout بقى لي واحد 20 jours نخدم نفس الخدمة. Alors j'étais obligée برك هنايا nettoyer شوية طاقة تاع الدراري. Le moment اللي كملت سيقت لهم la chambre تاعهم، ما بالكم راني كل بيت نبدل بيدون تاع ما، الغبار الغبار الغبار. هنا كنت سيقت كامل الدار، سيقت هذوك les chambres اللي فارغين، مازال ما درت فيهم والو. ان شاء الله باذن الله، قالك الدار غوله ما تجي تعمر حتى يتعمر الواحد، حتى يفرغ تجيب واحد، ماشي حتى يتعمر. Alors تاني كنت قلت لكم nettoyé la chambre تاع داري، la chambre تاعي، وجيت لهنا كوزينه. شوفوا هذاك وين خرج لي، باش كاع وين خرج لي، وجيت la salle de bain لهنايا. Alors نعاودو نولو، انا راني نخدم في شغلي ونقصر معاكم، نتوما سمعوني، حليت لكم قلبي. نعاود نفكركم بلي هذه قناتي جديدة اللي عاود حليتها، ان شاء الله ما يكونش عندي المشكل فيها الاولاني قلت لكم. Alors واش ولات القصره كامل، الناس كامل نسات همومها، لا تياب ولا غير لحقوا حتى وين قال لك يخلي الناس تخدم، تي راكي خدامه. والله العلي العظيم. معليش، وحده واش قالت لي؟ قالت لي معليش يا اخي، انت كي خدامه تخلصي كل شهر، اللي تدخليه من القناة تاعك اعطيهولي انايا نعرف واش ندير به، انا ماشي خدامه. Malgré هي تاني لاباس بها ولا باس بها خير مني. وحده تاني تتقصر في الجمايع، واش تقول لهم؟ بالكو بالكو دير بيكم فيديو. والله يا غير بالك هذيك ما تسهلهاش. يعني شوفوا، تلقيت الضرر الكبير من جانب الاسره، ماشي نقول لكم الاسرة les proches، وليت حتى les proches باك تحبي تخرجي ولا انت صورتي vlog ولا قال شغل كي تكذبي، même تكوني مريضه وتي عندك فيديو عندك 3 شهور من اللي صورتيه ولا حطيتيه في قناتك، يقول لك باللي راكي تكذبي. سبحان الله، وليت على الاعين. هذا خطا اللي كنت درتو من في الخدمه، ولا غير هذه تاع اللي قلت لكم فيديو عندك 3 شهور حطيتيه في الخدمه. كنت malade، في وسط الخدمة نسمع في وسط الهضرة تاعنا مع les collègues وحده تقولها باللي حطت maladie باش تخدم la vidéo فلانيه، زعما باش تروح تصور ولا تطيب ولا تطيب ولا plutôt باش دير la vidéo تاع المشروع. هي راهي دير في المشاريع، وانا la vidéo درتها هذيك c'était juste على جال مشتركة عندي طلبت مني وصفه تاع les mini hamburgers ولا تاع la pâte اللي تخدم بها plusieurs salés. انا كنت درتها لها وقلت في la vidéo باللي اسهل طريق تبداي منه مشروعك في الطبخ في المنزل هو هاد la pâte اللي رايحه. Alors انا درت مشروع وسموني درت مشاريع، والله يهدي ما خلق. الواحد لو كان برك يعس روحو يلتب روحو كان خير ليه واحسن. هنا شوفوا بعدنا فحفحت الدار وكملتها كامل. شوفوا شوفوا كيفاش، يعني كنت درت هادوما les trucs اللي بزاف utilisé تهم هنا، هما la vidéo اللي سبقت اللي كنت درتهم لكم تاع مشترياتي. Alors رحت directement هنا كنت كملت، كانوا غسلت هنا غير زرابه برك، كانوا زرابه بدلتهم وغسلت تاعي وتاع دراري وتاع الزوج. والماشينه ناكد لكم الماشينه تاعكم تحلوها، القجر تنحوه وتخلوها محلولة هكا، نمسحو بين وين باين بزاف الماء هذاك، انا مسحت غير هكذا. وهنايا تاني كنت عاود خرجت دراري، كنت promis لهم نخرجهم يتعشاو. Déjà la journée صباح كامل ما كنتش قاعدة معاهم، هذاك دخلت للدار لشغليتو. Alors العشاء كنت قد ديتهم يفطروا، قلت يتعشاو plutôt، قلت لهم هيا من عندي اليوم، انا malgré راني في حمية غذائية وراني نتبع في حمية غذائيه. Alors حطيتهم هما، قلت لهم كولوا نتوما بصحتكم. زدت لهم les crêpes لهنايا، انا les crêpes اخر حاجة نتشهاها في الدنيا هي les crêpes، ما على باليش علاش. وكنت دخلت للدار، كانت شريت هكا شوية شوية حاجات كانوا خاصيني. زيت لقيت قدام البيتزاريا هذيك لقيت واحد يبيع هكا الخضرة، شريت عليه، كانت خاصني غير طوماطيش، ورحت وجدت العشاء ديالي. انا كان مواجد من قبل la soupe هذه، كنت خدمة قيس 3 jours. Alors à chaque fois نجبد نسخن. هاي ليك هذه la soupe تاعي، ماشي حارقه mais vraiment يعني ما فيهاش حاجات، ما فيهاش يعني مكونات بزاف، حوالي هكا قرعه وشوية jus piquant. هنايا تكون دايرة درت سلطة خفيفة غير طوماطيش، وزدت معاها مغرفه تاع ال yaourt nature. هذا ما كان مش كان عشاء تاعي. Le moment اللي تعشيت انايا الدار كانت مخمله حاله، وجدت هذيك la tisane تاعي. هنا كنت دايرة واسمها الماتشا، كانت عندي هنايا تاع الماتشا. انا chaque fois واش ندير tisane، المهم حاجة اللي تعاوني في الليل باش نرقد à l'aise. Alors هكذا وجدت الماتشا تاعي، انا كنت درتها في هاد l'appareil، يعني هادوك باش توجد لي rapidement وما نقعدش يعني نغنجق بالكسارن والقدور. زيد en plus de ça تشوفوا واش دايرة خدكم في ال bassin اللي هي. الشطوره. شوفوا اليوم كوزينه ما درت فيها والو، خملتها وقاعدة، وبين نطيح حاجة نحطها في الباسينه، وبين نطيح حاجة نحطها في الباسينه، زعما. Alors انا كنت وجدت هاي ليك la tisane تاعي، ديت la tisane تاعي ورحت ريحت هكذا. شوفوا هذوك les sachets عاود رجعتهم في هذاك الماء، خليتها تنفيزي شوية ورحت ريحت شوية، ومن بعد ديك نط للماعن تاوعي من الصباح toute la journée. الفطور déjà كنت درت غير حاجة غير خفيفة للدراري، غير دخلت هكا باش كنت vraiment مزيره. Alors رحت وجدت لهم حاجة خفيفة، وخليت هذوك les assiettes تاعي شللت، كنت بشله كامل معن، يعني ما خليتش معن ماكلتهم ولا، قلت خلي والله غير اليوم غير ندير كيما يديروا لالياتي، كيما يديروا صحاب lave-vaisselle، نلم الماعن ونتكا عليهم ونغسلهم مزيان، ما طاحش بزاف الماعن. Alors جبت انا دوك ال matériel تاعي تاع الاخر وشللت كامل هكذايا امعناتي، كملتهم بالخف حاله. Alors انا كنت وصلت معكم لهنا نهاية la vidéo، c'est juste باش ننده فقط لكل واحد عنده مشروع ولو كان صغير يحتفظ به لنفسه. صدقوني الاعين حاقده اكثر بالك ما تكون تفرح بك. Alors نكون وصلت معكم هنا، نقول لكم حبوباتي انتم والغبار والغبار والغبار.